وبعدما تركني على قارعة الطريق وذهب عاد وبعد فترة من الزمن صوت ليقول لي فلنعد كما كنا. فخاطبته قائلا رفجتناه بتوتر نمشي وياك. صوتك عاشرتك لقيت بظلك انت تخونه. رفجتناه بتوتر نمشي وياك. عاشرتك لقيت بظلك انت تخون. المن جاين وشن هالصلافة البيك بملابس قاضجية الفاتحة مسجون. وقبل لا تحجي سلم بالسلام وداع واجب على الجنازة الوادمي سلمون. يا شوقك ماي زمزم سمع نسمع بيه لا شايف لجار ولا ضقت لعيون. ما يستوعبك كون على ثوبة عيب بس احكي لع الحب يفهم المجنون. ما يستوعبك كون على ثوبة عيب بس احكي لع الحب يفهم المجنون. بلا ماي الوجه عاش البلم مجبور فضل ينركب ما مات بس مهيون. سلاحك ما يوجهك من يطيح الطيح وبالذلة تصوب ترد بحقر لون. الدافن بيد غالي البذرة تعص عليه كل ما راد يدفن يوجع المدفون. ما ردن لدربك لو صراطي يصير رغبتك ما حويتك سلعة مديون. ورد ارجع وقل لك صلف جيتك هاي بملابس قاضجية الفاتحة مسجون. أحسنت يا كرار أستاذ يحيى. هذا السهل الممتنع وهاي هو هذا السهل الممتنع اللي أنا أميل له أو لوني تقدر تقول قصيدة متكاملة بكل المقاييس. شكرا أستاذ يحيى. أستاذ عباس عبد الحسن. يعني أنا ما قصيدة جميلة ورائعة وأهني عليها لكن مفردة أحقر أنا ضدها. كان المفروض أن تستبدلها لأن القصيدة جميلة مثل الثوب الأبيض. قصيدتك رائعة جدا انا معجبين بها. الله يحفظك. ولكن مفردة أسوأ لون أسوأ أسوأ لون يعني وعذرا للمدير. لا بالعكس رأيك محترم و... شكرا. الله يحفظك. أستاذ عماد المطاريح ملاحظاتك. الدافن بيد غالي البذرة تعصى عليه استعارة جميلة جدا. الله يسلمك. ورائعة القصيدة جميلة وإلقائك الطه رونق آخر والإلقاء يعني هو يعني صوت الشاعر أحيانا على الورق كان كالماء نعم المنسى بصدق قصيدتك. حياك الله.